السلام عليكم شباب، تحياتنا للجميع. باع ملابسه شباب مبلله. هسه نزلت هنا من السيارة بمدينتنا، اليوم الثلج لهنا واصل، جماعة المانيا يعرفون الجاي اسولف. نزلت من السيارة بدي اجيب جقاير وارجع، القطار هنا مال مدينتنا واقف، عاد اكو طفل صغير مدارس وكلها متاخرة. حكى ويا هذا ابو الموبيل اللي يريد يخابر جماعة هاي اللي يجون يساعدون بقطارات، اذا يطمس قطار يعطل يجون يساعدون، قال لهم هذا يسوي القطار، يعني هذا يقدر يطلعنا من الثلج. نزلت مطر يدق علي والثلج، ادفع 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 ادفع، تعبت. كان يقول لهم انا اعرفه هذا، قال لهم هذا الشيعي اعرفه والله العظيم يا شباب. قاموا الالمان يصيحون بعالي صوتهم، جهان نسوان، الدنيا انقلبت، علي وياك علي، علي وياك علي، بس بالالماني علي مديه علي، علي مديه علي، علي مديه علي. كان طلع من الثلج طب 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 طب، كان يشتغل والله العظيم يا شباب. عاد هذا المسؤول قال انتظر راح يجيك بريد.